حدثت هذه القصة في أمريكا في عام 2009، حيث كان هناك شخص يدعى مايكل ديبلين أمريكي الجنسية، وكان يعيش في ولاية فلوريدا. وفي أحد الأيام قالت زوجته له: سأذهب لأجلس عند عائلتي حوالي شهر تقريبا. وكانت عائلتها تعيش في ولاية أخرى غير التي يعيشون فيها، وبالفعل ذهبت زوجته لبيت عائلتها. ظل مايكل جالس بالبيت وبدأ يدخل على مواقع التواصل الاجتماعي وخاصة مواقع التعارف، وإذا به يتعرف في إحدى المواقع على بنت تسمى داليا. وبعد تعارفهم قالت له: إن أردت أن أزورك بالبيت ما عندي مشكلة. قال: لا، تعالي، أنا أجلس بالبيت وحيدا. وبالفعل ذهبت إليه داليا وتعرفوا على بعضهما، وما هو أكثر من ذلك. وبعد يومين من لقائهما قام مايكل واتصل عليها مرة أخرى، وظلوا هكذا. وبعد أسبوعين أصبح بينهما قصة حب، وبدأوا يخططون لمستقبلهما. قام مايكل بعدها بتطليق زوجته التي ذهبت عند عائلتها، وذهب وتقدم إلى داليا التي لعبت برأسه وأعطاه خاتم الخطوبة الذي بلغ ثمنه 20,000 دولارا. وكانت داليا من أصول مصرية، حيث أن والدها في الأصل مصري وأخذ الجنسية الأمريكية، ووالدتها من جمهورية البيرو التي تقع جنوب أمريكا. وكانت داليا في ذلك الوقت في أوائل العشرينات من عمرها. وبالفعل تزوج مايكل وداليا وعاشوا في سعادة لا توصف. فكانت داليا إذا خرجوا معا إلى الشارع تظل تحضن فيه وتقبله أمام الجميع، فمن يراهم يقول عليهم أنهم أسعد زوجين. وفي أحد الأيام تفاجأوا بوجود الشرطة على باب البيت، وقد جاءوا لكي يفتشوا البيت. وبعد التفتيش لم يجدوا شيئا، فاعتذروا إلى مايكل وقالوا له: فلتأتي لنا مركز الشرطة لنقوم بشرح لك ما حدث. وعندما ذهب إليهم مايكل بالفعل قالوا له أن سبب ذهابهم عنده لتفتيش البيت هو أنه قد جاءهم بلاغ أنك تبيع الحقن والبروتينات الخاصة بمن يمارسون رياضة كمال الأجسام، وهي أشياء ممنوع بيعها. لكننا عندما أتينا عندك في البيت لم نجد شيء، ولذلك نعتذر لك على ما حدث، فهو بلاغ كاذب. وبالفعل تقبل مايكل الأمر وقام وذهب إلى بيته وكأن شيئا لم يكن. وبعد عدة أيام من ذلك قالت له زوجته داليا: ما رأيك أن نذهب إلى أحد المنتجعات لنجلس هناك أسبوع لنغير جو؟ قال لها: موافق، هيا بنا. وبالفعل ذهبوا معا إلى أحد المنتجعات. وفي ثاني يوم منذ وصولهم إلى المنتجع تفاجأوا بوجود الشرطة على باب الغرفة الخاصة بهم، فقاموا بالدخول والتفتيش في الغرفة، لكنهم لم يجدوا شيئا أيضا. فاعتذروا له على ما حدث وقالوا له أنه قد جاءنا بلاغ ويبدو أنه بلاغ كاذب. وكان مايكل قبل أن يتزوج داليا تم سجنه لمدة 7 أشهر في قضايا نصب واحتيال، وكانوا قد حكموا عليه فيها لمدة 10 سنوات، لكنهم أخرجوا بعد 7 أشهر وتوجهوا ليضعوه تحت المراقبة لمدة 20 شهر. انتهى الموضوع وعادت داليا ومايكل إلى بيتهم. وفي أحد الأيام قالت داليا إلى زوجها مايكل: ما رأيك أن نذهب إلى أحد المطاعم؟ فهناك مطعم يسمى رومانتيك وهو مطعم جيد جدا. قال: لا، هيا بنا. وأثناء جلوسهم بالمطعم تفاجأوا بوجود الشرطة مرة ثالثة والسؤال عنه. قام مايكل معهم وقالوا له: افتح لنا سيارتك، فلدينا أمر بتفتيش سيارتك. بالفعل قاموا بتفتيش السيارة، وإذا بهم يتفاجأوا بوجود قطع من الحشيش داخل باكت سجائر، فقاموا بالقبض عليه وتوجهوا به إلى مركز الشرطة، وكذلك ذهبت داليا معه. قام مايكل يحلف أن هذه المخدرات ليست ملك له وأنه ما يتعاطى نهائيا. وبعد إصرار مايكل في ذلك أخذت الشرطة وبدأت تبحث في الموضوع، وقالت: من الذي أبلغ
عن وجود مخدرات داخل سيارة مايكل التي هي موجودة داخل باكت سجائر في مكان واضح في السيارة، فلذلك ظنوا أن الموضوع ملفق، لكنهم لا يعلمون من الذي أبلغ عن ذلك، فقاموا وأطلقوا سراحه. ذهب مايكل إلى البيت وجلس يفكر فيما يحدث له. من الذي دخل سيارته وقام بوضع المخدرات في باكت السجائر؟ ومن الذي يبلغ عنه بلاغات كثيرة كاذبة؟ فتوجه إلى داليا مباشرة وقال لها: هل أنت من تفعلين هكذا؟ انصدمت داليا من سؤاله وقالت له: كيف تتهمني بهذا الاتهام؟ من المؤكد أن هناك أحد يريد أن يخرب زواجنا. وظلوا لا يتكلمون معا بعد هذا الكلام إلى أن أتى إليها مايكل بعد 3 أيام واعتذر لها على ما بدر منه. بالفعل تقبلت داليا الاعتذار وتصالحوا معا، وبعد عدة أيام قامت داليا بالخروج من المنزل لوحدها وقامت بالاتصال على أحد الأشخاص الذي يدعى مايكل ستيلن، فهذا الشخص كان صديقها القديم. قالت له: أين أنت؟ أريدك بموضوع هام. قال: لا، تعالي لي في المكان الفلاني. بالفعل ذهبت داليا إليه وقالت له: أريد منك خدمة، فأنت أكثر شخص أثق فيه. قال: لا، تفضلي، ماذا تريدين؟ قالت له: أريدك أن تتصل على زوجي مايكل وتحدثه على أنك محامي وتود أن تقدم إليه نصيحة، فزوجي مطلق زوجته الأولى وهو صاحب البيت الذي نعيش فيه الآن، وزوجته الأولى لا تقدر أن تأخذ منه شيء لأن البيت باسمه، لكني أريدك أن توهمه بأنه يمكن لطليقته أن تحصل على نصف البيت، والحل الوحيد لمنع ذلك هو أن يسجل البيت باسم زوجته الجديدة وهي داليا. بالفعل قام صديقها بالاتصال بزوجها مايكل وقال له هذا الكلام بالضبط. قال له مايكل: ما عندي مشكلة، هذه زوجتي حبيبتي. وقام مايكل وذهب إلى زوجته وفتحها في الموضوع، وإذا بداليا تتفاجأ وتقول له: أرجوك لا تفعل ذلك، هذا ملك لك وأنا أحبك فقط. قال لها: أنا سأكتبه باسمك لأن المحامي قال لي ذلك حتى لا تأخذ زوجتي الأولى البيت مني. قالت له: ما دام أن المحامي هو من قال لك ذلك للحفاظ على البيت وعلى حياتنا أنا موافقة. بالفعل سجل مايكل البيت باسم داليا، وظلت داليا بعدها تظهر له بأنه حبها الأول والأخير. وبعد مرور حوالي 2 شهر قامت داليا واتصلت على أحد أصدقائها الآخرين القدامى الذي يدعى محمد شهيد. وكان محمد شهيد من أصول باكستانية لكنه أخذ الجنسية الأمريكية. وقالت داليا له: فلتأتي لي في المكان الفلاني، أريدك في موضوع هام. بالفعل ذهب محمد لها وقالت له: أنا لا أثق في أحد غيرك، أريدك أن تأتي لي بأحد الأشخاص المجرمين لكي يقوم بقتل زوجي مايكل، وله مني 5000 دولار. سأعطيه منهما الآن 3000 دولار، وبعد أن يقتله سأعطيه الباقي 2000 دولار. وكانت داليا متزوجة من مايكل منذ 6 أشهر فقط. قال لها: أعطيني بعض الوقت لأفكر في الموضوع. وقام وذهب مباشرة إلى مركز الشرطة وقام بإبلاغهم بما حدث. وبعد أن حكى لهم الموضوع كاملا قالوا له: بما أنها طلبت منك إحضار أحد المجرمين ليقتل زوجها، فعليك أن تذهب لها وتمثل عليها أنك وجدت هذا المجرم الذي سيقوم بقتل زوجها، وعليك أن تقابلها في سيارتك لأننا سنزودها ببعض الكاميرات لنأخذ منها أقوالها واعترافاتها بالصوت والصورة، وسنرسل معك أحد الأشخاص من رجال الشرطة السريين وستقول لها أن هذا هو المجرم القاتل. بالفعل اتصل عليها محمد وقال لها: وجدت لك المجرم الذي سيقتل زوجك. قالت له: هيا تعال وأحضره معك لكي أراه وأتفق معه على ماذا سيفعل بالضبط.
بالفعل ذهب محمد لها ومعه رجل المباحث السري الذي سيدعي أنه هو القاتل المأجور. وعندما تقابلوا مع داليا قال محمد: لا سأذهب أنا الآن، فقد قمت بتوصيلكم ببعضكم وعليكم أن تتفقوا معا. جلس معها رجل المباحث السري وأخذ يتحدث معها في كل التفاصيل، واعترفت هي بكل شيء أثناء المقابلة، وكان كل ذلك يتم تسجيل صوت وصورة. وبعد أن سمع كل التفاصيل منها أراد أن يطمئنها له أكثر وأكثر. قال لها: قبل أن أنفذ الجريمة أريد التأكد من شيء. سآتي عندك أمام البيت وسأتصل بالشرطة وأقول لهم أن أحد الأشخاص سرق مني الهاتف الخاص بي. لأرى مدى سرعة الاستجابة لدى رجال الأمن للوصول إلى بيت مايكل الذي سأنفذ فيه الجريمة حتى تمشي الأمور على ما يرام وقت أن نقتله. قالت داليا له: أنت بالفعل مجرم ذكي جدا. وبعد عدة أيام اتصل عليها هذا القاتل المأجور المزيف وقال لها: موافق وسأنفذ الجريمة، فما هو الوقت الذي تعتقدين فيه أنه مناسب لتنفيذ الجريمة؟ قالت له: مايكل زوجي دائما يخرج إلى الشارع من الساعة 6 إلى 7 مساء كل يوم لكي يقوم بتمشية كلبه الصغير، فعليك أن تأتي أنت الساعة 6:30 لكي يكون مايكل خارج البيت، وتدخل البيت فهو لا يغلق الباب خلفه، وعندما يعود يتفاجأ بك وتقوم بقتله. وبالفعل تم تنفيذ الخطة التي وضعتها داليا. فبعد خروج مايكل في ذلك اليوم من البيت دخل القاتل المزيف البيت في الوقت المتفق عليه، وقام رجال المباحث الآخرين الذي هم خارج البيت بتتبع مايكل إلى أن وصل إلى أحد الساحات البعيدة عن البيت، وقاموا بالتحفظ على مايكل ووضعوه داخل إحدى سيارات الشرطة. وكل هذا ومايكل لا يعرف ماذا يحدث. قالوا له: يا مايكل أنت الآن مهدد بالقتل. تفاجأ مايكل وقال لهم: كيف ذلك؟ قالوا له: زوجتك داليا متفقة مع أحد الأشخاص لكي يقتلك الآن، لكن عليك أن تطمئن، فهذا القاتل التي استأجرته داليا هو في الأصل رجل مباحث سري، وهو يقوم بالتمثيل علي فقط بأنه سينفذ الجريمة، وهو الآن موجود بداخل البيت عندك لكي يقوم بتنفيذ الجريمة حسب المتفق عليه مع داليا. فعليك أن تذهب إلى البيت الآن ولا تظهر شيء حتى تدخل، لأن داليا تراقب الوضع من بعيد ونحن لا نعارض ذلك لكي تثبت الجريمة كاملة عليها. فبعد أن تدخل أنت البيت ببعض الوقت سنأتي نحن بعربات الشرطة والإسعاف على أساس أن أحد الأشخاص أبلغ عن جريمة قتل قد حدثت، وننتظر أمام البيت حتى تأتي زوجتك داليا لنرى ما هو رد فعلها بالضبط. بالفعل نفذ مايكل الخطة مع الشرطة وحدث ما هو متفق عليه. وإذا بداليا تحضر إلى البيت وتظهر وكأنها متفاجئة بوجود الشرطة عند البيت. فجاءها أحد الضباط وقال لها: هل أنت صاحبة البيت؟ قالت له: نعم. ماذا يحدث؟ قال لها: أنت زوجة مايكل؟ قالت له: نعم. قال لها: للأسف يؤسفنا إبلاغك بأن زوجك قد وجدناه مقتولا. تفاجأت داليا وظلت تبكي وتقول مايكل، وتبكي في مسرحية هزلية صنعها رجال الشرطة لها نظرا لحقارتها الشديدة. بدأ الشرطي يهدئها من روعتها المزيفة، وأثناء وجودها أخرجوا جثمان مايكل أمامها على نقالة إلى عربية الإسعاف لتصدق أنه قتل بالفعل. ظلت داليا تبكي كثيرا بكاء التماسيح، ثم قال لها رجال الأمن: عليك أن تأتي معنا إلى مركز الشرطة لنأخذ منك بعض الأقوال عن زوجك لنعرف من الذي قتله. وبالفعل استمرت مسرحية الشرطة وذهبت معهم وبدأوا في سؤالها: من هو الذي تعتقدين أن له مصلحة بقتل زوجك مايكل؟ قالت لهم: للأسف مايكل سابقا كان لديه بعض الأمور المشبوهة، فقد كان يتعاطى المخدرات وخلافه، وقد أمسكته الشرطة سابقا ومعه بعض الحشيش،
فاكتشفت الشرطة أن داليا هي من كانت كل مرة تبلغ عن زوجها بتهمة مختلفة عندما كانوا يحضرون رجال الشرطة له، فكانت تريد أن يرجع زوجها إلى السجن ويقضي عقوبة 10 سنوات لتتخلص منه، لكنها استفادت من هذا الموضوع الآن وأوصلت إلى رجال الشرطة أن مايكل له علاقات بعصابات المخدرات وخلافه، وقالت أني سمعتهم في أحد المرات يتحدثون معه ويطالبونه بمبلغ 192,000 دولار، وكان مايكل يكلمهم وهو خائف جدا. قالوا لها إذا من قتلوه هم العصابة؟ قالت لهم نعم بالتأكيد. وبعد أن أخذوا أقوالها وقامت بالتوقيع عليها قالوا لها دعك من كل هذا الكلام الذي سبق وعليك أن تشاهدي هذا الفيديو الآن. وبالفعل قامت الشرطة بتشغيل فيديو لها وهي تتفق مع رجل المباحث السري الذي اتفقت معه لقتل زوجها، وكان الفيديو يحتوي على كامل اعترافاتها وتخطيطها لقتل زوجها، ولكن مع كل ذلك أنكرت وقالت أن هذا الفيديو غير صحيح وليست أنا التي بالفيديو. فقاموا بإدخال رجل الشرطة السري الذي مثل أنه قتل زوجها وهو مقيد، وقالوا لا هذا هو المجرم الذي قتل زوجك، هل تعرفيه؟ قالت لا. فقاموا بإيضاح لها أن هذا الرجل هو شرطي سري وليس مجرم على الإطلاق، وأنت قد خططت واعترفت له بكل شيء صوت وصورة. قالت لهم لم يحدث ذلك وهذا غير حقيقي على الإطلاق وأنا لم أفعل شيء. وبعد لحظات تفاجأت بمرور مايكل من أمام باب غرفة التحقيقات التي تجلس بها، فقامت وظلت تنادي عليه وتقول مايكل لا تصدقهم، أنا مظلومة، أنا أحبك. ولكن مايكل كانت الشرطة قد شرحت له كل شيء وجعلوه يشاهد الفيديو الخاص بداليا وهي تتفق على قتله، لذلك لم يبالي لندائها. ورغم كل ذلك لم تقم داليا بالاعتراف وقالت لهم أود أن أقوم بالاتصال. قالوا لا تفضلي. قامت داليا واتصلت على مايكل من رقم لا يعرفه من مركز الشرطة، فقام مايكل بالرد على الهاتف ليتفاجأ بأنها داليا. قالت له داليا لا تصدقهم، هؤلاء هم من صنعوا هذا الفيلم وليست أنا التي بالفيديو، صدقني هذه طريقتك الأولى هي من فعلت ذلك لتنتقم منك. قال لها مايكل أنت تتسمين بالغباء، فقد رأيت الفيديو بالكامل وسمعت كل خططك واعترافاتك، وأنا أيضا كنت مشارك معهم في هذه الخطة التي رسمتها بنفسك. قالت له لا تصدق، تعال يا مايكل وتنازل وأخرجني من هنا وأنا سأعيش خادمة لك طول حياتي. قال لها إن أرضت أن أساعدك فأنا سأساعدك بطريقة واحدة، سأقوم بمساعدة والدتك ببعض النقود لكي تقوم بدفع الإيجارات وخلافه كما كنت أفعل ذلك في السابق، لأني أعلم أن ليس لديها أحد غيرك بعد أن تطلقت من والدك، ولكن بشرط واحد فقط. قالت له ما هو؟ قال لها أن ترجعي لي البيت باسمي. قالت له لن يحدث ذلك على الإطلاق، وقامت بإغلاق الهاتف. تم إحالتها بعد ذلك إلى المحكمة وتم اتهامها بالشروع في القتل من الدرجة الأولى. وكان مايكل أثناء ذلك يحاول أن يقنع داليا أن ترجع له البيت ويتنازل عنها، لكنها كانت ترفض بشدة. وكانت داليا قد أوكلت محامي لها ولكنه كان غبي مثلها بدرجة كبيرة، فقد كانت كل الدلائل والاعترافات والفيديوهات تشير إلى أن داليا هي المتهمة ولا خلاف على ذلك. فوقف المحامي وقال للقاضي لماذا لم يتم تصوير رجل المباحث بالسيارة كما قمتم بتصوير داليا أثناء الاتفاق؟ قال له القاضي كيف سيفرق الأمر إذا تم تصوير رجل المباحث في الفيديو كما صورنا داليا؟ قال له المحامي لأن ضابط المباحث كان يمسك مسدس وكان يهدد داليا لتقول هذا الكلام، فداليا بريئة لأنها كانت مجبورة من قبل هذا الضابط لتقول ذلك الكلام.
الكلام، لأنها إذا ما قالته قال لا سأقتلك. وقال المحامي للقاضي: لماذا تعتقدون أن المجرم في هذه القضية هي داليا؟ لماذا لا تعتقدون أن المجرم هو نفسه مايكل؟ فمايكل هو من قام بهذه التمثيلية لكي يقوم بالتخلص من داليا حتى يستطيع أن يستعيد البيت الذي كتبه باسم داليا. قال القاضي له كلام غير مقنع على الإطلاق: واصمت ولا تتكلم. وقال القاضي لها: يا داليا، لو تقولي لي أنه في طفولتك تعرضت للاضطهاد أو التربية السيئة والتعذيب، فمن الممكن أن نقول الآن أن هذه نتائج لأثر تربية سيئة في بداية حياتك أو اضطهاد في طفولتك. أو تقولي أنك كنت تتعاطين شيء وكنت تحت تأثيره ولا تدرين بما تفعلين، فمن الممكن أن نفكر في الأمر. لكن يا داليا، أنت من خططت لهذه الجريمة بكامل قواك العقلية، والدليل على ذلك هو أننا نجعلك تشاهدي الفيديوهات والاعترافات والشهود، وأنت ما زلت إلى اليوم تنكرين جميع التهم الموجهة إليك. لذلك سيتم الحكم عليك بالسجن لمدة 20 سنة. وقد جلست المحاكمة لمدة عامين تقريبا إلى أن تم إصدار الحكم عليها في عام 2011. وقبل أن تذهب داليا من قاعة المحاكمة إلى السجن، قالت داليا للقاضي: بما أنكم أصدرتم الحكم وانتهى الأمر، على الأقل عندما أخرج من السجن وسأكون كبيرة في العمر أجد لنفسي بيت أجلس فيه. فقد لقبت داليا دوبوليتو بالوحش وبالمرأة الشريرة، ولكن ما فعلته كان أكثر شيء يتسم بالغباء في عالم الإجرام. فلم تكن تعلم شيء عن الإجرام، وليس لديها سجل إجرامي، حتى قررت في أحد الأيام أن تقتل زوجها. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.